أقام اتحاد الجمعيات الخيرية العاصمة احتفالاً بمناسبة زفاف سمو الأمير الحسين وعيد الاستقلال بحضور عدد من رؤساء الجمعيات والمبادرات المختلفة. واشتمل الحفل على عدد من الكلمات التي ألقاها الحضور احتفالاً بالزفاف وفرحة وانتماءً للعائلة الهاشمية، وتم إلقاء الشعر وعرض عدد من الفقرات الاحتفالية، ثم تم تكريم فرق التطوع وعدد من المشاركين في الحفل. ونحتفل أيضاً في الأول من حزيران من عام 2023 بمناسبة زواج أميرنا المحبوب صاحب السمو الملكي الأمير الحسين بن عبد الله ولي العهد المعظم على الآنسة رجوة آل سيف. إن احتفال اتحاد الجمعيات الخيرية في العاصمة عمان اليوم هو تعبيراً صادقاً عن صدق انتماؤنا لثرى الأردن الطهور وولائنا لقيادتنا الهاشمية المظفرة بقيادة عميد آل البيت الأطهار جلالة الملك عبد الله الثاني بن الحسين حفظه الله ورعاه، والذي لم يدخر جهداً في سبيل رفعة الوطن والمواطن. الحضور الكريم، إننا نؤمن بأن وطننا يستحق منا التضحية والولاء، ولكي يبقى واحة أمننا فإننا نحرص على بث روح التآخي بين أفراد المجتمع الواحد، فلا فضل لأحد على أحد إلا بقدر الانتماء، الانتماء لوطننا الغالي والولاء لقيادته المظفرة. ونقول سلام الله على من جاوت عنا يا هلا حية، سلام الله على ريحة هلي طيبة معازيبي، هلا باللي لفونا في مرابعهم هلومية، تراحيب المطر أحباب قلبي يا مشاريبي. على عهد الملك حنا، على عهد الملك حنا، على عهد الوفا خية، على عهد الوطن وترابه يواري نشاشيبي. تحياتي وتقديري تحيات حميدية، دلايل من ذهب قهوتها لي تصلي على طيبي. أشب نار الوفا والطيب عود منها للهية، ترافقني سحايبها هدايا في مواجيبي. على ميعاد حنة يوم عرسه عرسنا زيه، ملايين التهاني من قلوبي في مكاتيبي. ملكنا نفديه، ملكنا نفديه برواحنا تاج العربية، لبيه صقر العرب اسمك علم رفرف على شيبي. فشاركت اليوم زملائي وأحبابي، وأنا عضو هيئة عامة باتحاد العاصمة، اتحاد العاصمة، وأشكر أخوي رئيس الاتحاد العاصمة سعادة الدكتور بركات محمد بركات على هاي الدعوة اللي دعانا نشارك إحنا ورؤساء الجمعيات والهيئات العامة كاملة. وشفتوا كيف الفرح اليوم وفرح عرس سمو ولي العهد مع الآنسة رجوة، إن شاء الله أنه يتمم على خير، وإحنا كنا كأردنيين واجب علينا أنه نفرح. هذا يوم وطني وهذا يوم عزيز علينا. Thank you.